الصحفية ديال وليد الركراكي كانت صغيره، ولكن الصحفيين شوف زيروا بزاف مع اللعابه ديال البطوله. وقيلا donc، اول ندوه كيتجبدوا فيها البطولة العام. بزاف البطولة اليوم ديال راه المغرب vraiment بزاف. اليوم ونبداو vraiment. باول لعاب من اللي جابهم البطولة الوطنية، العود النزراوي بالعامري، اللي هذا ال joueur كان مع الركراكي في ايامات الفتح وعيط له. دابا جات مناسبة 14 عام من بعد هاي، donc قال له زعما شنو هي la valeur ajoutée اللي غادي يعطي للمنتخب، puisque هو راه كيعرف les joueurs، فهمتي؟ قال لهم غادي يعطيهم واحد la valeur ajoutée. هو قال لك مزيان techniquement في ديك الجهه، حاجة اللي خاصة انا في ديك ال poste، وقال لك زعما غيعطي، هو كيحس به غادي يعطي الاضافة حيت كيعرفوه مزيان وبقى متبعو، فهمتي؟ شوف دابا بالعامري راه امتى جا حيت سميتو مزراوي مشى. مكتابه عليه. voilà، شوف بحال نقولوا هو حتى الاخر دقيقة وجابو، وانا الصراحة عجبني الحال حيت جابو. نقول لكم الشباب علاش، حيت وليد الركراكي كان بامكانه عيط شي واحد كيلعب في l'Europe. في l'Europe معلم. فهمتي؟ فهمتي، هو قال فهمتي نشوفوا هذا اللعاب، نشوفوا شنو كاين عاوتاني شوية في البطوله، نجربوا هذا اللعاب في les entraînements واش غادي يلعب ولا ما يلعبش. انا كنظن باللي ازنو هو اللي غادي يلعب. حيت قال لكم quoi في الماتش اللي قبل لعب voilà. مزيان غادي، ولكن كنظن يقدر يعطيه فرصة ديالو تا هو. possible. وندوزو للعب الثاني اللي من بطوله حركاس، اللي علاش حركاس. عيط له. حتى الطريقة كيفاش قالها زوينه، هذه القضية اللي قلتي ديال يجيب لعاب من اوروبا كان يمكن له يديرها. عطا الله les défenseurs من l'Europe يجيبهم des jeunes وداك الشيء، ولكن قال فضل يجيب لعاب ديال البطوله. شوف. مزيانه. ولكن عطاه واحد القيمه، قال راه الوداد راه لعبه coupe du monde ديك، قال لهم اكثر من ال Champions League، يعني انت joueur عنده شوف، l'expérience. دابا هادي خي عثمان بحال قلتي غير بغى يبرد شوية الصحفيين وصافي. حيت انا الصراحة في هاد الندوة الصحفية انا ما عجبونيش الاسئلة اللي تطرحوا، surtout باش كتبقاو شادين في اللعابه د البطوله، بحال علاش جبتي؟ علاش le جبتي؟ doute داك الشيء اللي voilà ما داك تايقينش le doute فيهم. فهمتي، بحال راه كيلعبوا في الهند صافي اصاحبي. راه لعابه البطولة راه باين باين اللي عنده ال niveau راه باين، خاصو تعطى ليه فرصه. bien sûr ما كاينش غير حركاس وما كاينش غير بالعامري، راه كاينين واحد ثلاثة ولا اربعة ديال les profils، بعدا جوج ديال les profils الدراري. لا نقول لكم انا سميتو، عندك الزحزوح وعندك سميتو حريمات. حريمات. donc هادو خاصهم تعطاهم فرصه، mais تعطاو دابا تعطات فرصة لهاد جوج ولكن حيت la اللعابة. défense فيها عندنا فيها الغيابات بزاف. voilà. فهمتي؟ جاتهم شوف. المرة الجاية تقدر تكون عرفتي في ال milieu وانت غير. شوف حنايا هادشي اللي بغينا، المهم غير بان لينا المدرب مرة مرة كيعيط عليك، كيعيط على شي سميه ديال فهمتي الدراري. البطولة راه عيط على ثلاثة هاد المره، مزيان. voilà. gardien. voilà، donc الدراري بشوية بشوية حتى ان شاء الله نهار غادي تولي البطولة pro فيها niveau طالع بزاف. وديك الساعات عاد نقدروا نقدروا خمسة كذا. عاد نقدروا نهضروا مع وليد الركراكي بهذه الطريقه، فهمتي؟ نبقاو نتحاسبوا معاه. فهمتك. ندوزو السؤال اللي موراه، الناس بقى في ديك ال poste ديال arrière gauche المزراوي، حيت دابا هما اعلنوا عليه حتى لاخر لحظة مblessé. ما عارفينش علاش، وقال لك واحد صاحبي ضحكني، قال لك زعما عنده المرض في القلب. شوف فين مشى وصاحبي. ولا راه فين. بصح. بصح. شوف حيت ما بغاوش يقولوا، حيت لا، الطريقة لا، عنده. كيفاش قال الوالد الركراكي، قال لهم راه rien de grave، لا، فهمتي؟ لا، ما بغاوش لا. يقولوا شنو داكشي secret. لا ماشي secret، سميتو المهم الناس اللي ما عارفينش الدراري، راه نصير المزراوي عنده واحد ماشي فيروس، المهم واحد ال plan، واحد ما عرفتش واش مرض، المهم واحد الحاجة عنده في القلب اللي نادرة في العالم كامل. وهذا ال plan راه كان تشخص ليه فاش كان في الاجاكس، donc ما عمري سمعت بها. لا لا لا، معروفة ما هذه سمعتش القضية بها. اخي، معروفه. ما donc عنديش بحال قلتي يمكن شي حاجة تزاد عليه الحال، المهم شي حاجة كاينه تما. مانشستر يونايتد فهمتي ما بغاوش يخرجوا، ما بغاوش يقولوا، وحتى ولد الركراكي حيت قال secret، قال voilà c'est قال لهم secret. confidentiel داكشي تصافط. Donc je pense اللعابه ما بغاش يخرج هذا الشيء، حيت واحد الوقيته راه كان غادي يحبس هو الكره نهائيا. راه على ود هذا ال plan، vrai، على ود vrai، هذا ال plan. vrai. وندوز السؤال اللي موراه، واحد السؤال هذا احسن سؤال عجبني في هذه الندوة الصحفيه. قال لهم دابا les gardiens عندنا تقريبا فوق 30 عام كاملين، قال علاش ما فكرتيش انك تجيب un jeune gardien بحال كيجي يعطيه الفرصة بلال الخنوس؟ ولكن غاية. ولكن راه عيا انا ما نقول لك قول لي. انا كون كنت بلاصة الركراكي ما غاديش نجاوبه بهذه الطريقه ونقول ليه شكون. وراه قالها بطريقة زوينه، قال ما انا راه قلبت، قال راه دابا هو ما كيهضرش، كيسحب لهم هو راه ما مسواقش ما كيقلبش، alors خصو يشوف ال futur. بصح bien sûr أصاحبي. من هنايا المونديال شكون اللي غيطاكي لينا؟ بونو يكون معتزل، الاخر يكون معتزل. وشنو راه ما كان راه ما عندناش شكون دابا. حنايا راه عارفين راه عندنا هاد مشكلة. عارفين عندنا هذا المشكل كبير. ما دابا راه تا هو كان كيساين تيبان شي واحد. تيبان كاين شي واحد واحد. الجول ديال طنجه je pense غادي ماشي طنجه. شكون؟ كي واش كيلعب في طنجه ولا مازال ما سيناوش مع طنجه، المهم غادي يمشي l'Espagne. انا هادشي اللي شفت عنده شي 17 عام. قول باين في البطولة بصح عرفت كلامك. donc حنا غادي نشوفوا هاد الدري. Donc حنا شوف، حنايا كمنتخب راه واحلين بزاف في هذا ال plan. انا الصراحة جاني هذا السؤال، فهمتي، باش تكون صحفي رياضي وغادي تجي بحال هكا تسول هذا السؤال وحنا اش غنديروا في الجول، باينة صاحبي، راه ما كاينش شي جول اللي باين. اصلا الركراكي كيخدم في الخفاء حتى كيجي يصدمك. Bien sûr صاحبي، راه bien sûr خي عثمان. دابا دوك اللعابه اللي حنا كنا كنديروا عليهم reactions شحال هادي، وراه ولد الركراكي راه داك الشيء راه هو شافو قبل منا بشي عام يمكن. اي آه. فهمتي؟ هو عنده l'équipe ديالو. مورا ندوز واحد السؤال اللي عجبني حتى هو، هضر على الفراقي دابا اللي كاين مع الركراكي، puisque حنا دابا دايزين d'office. قال لهم دابا هاد الفرقة اللي مع Centrafrique، واش ما خايفش انك تقدر تخسر ولا تتعادل، surtout غيلعبوا bloc bas؟ هو هذا هو المشكل ديالنا مع هاد الفراقي. قال لهم راه مزيانه لينا جاتنا في هاد الوقيته باش نترينيو على هاد النوعية ديال الفراقي، باش نلقاوش معاهم مشكل. شوف، من واحد الناحيه، من واحد الناحية ماشي غادي يترينيو، حيت عاوتاني قال راه باللي كاع الفراقي في العالم كامل، حتى في اوروبا فراقي كبار كيوحلوا مع فراقي صغار اللي كيديروا لك ال bloc bas. ولكن الاخص les Africains عندهم واحد الطعم خاص. لا لا، ماشي لا لا، ماشي اخي من les Africains عندهم طعم خاص. الفرق ما بين فرقه اوروبية هي كتلقى فيها واحد نجم ولا جوج ولا ثلاثه، فهمتي، هما اللي كيقدروا بحال قلتي يديبلوكيو داك الدفاع. في les équipes africaines ما عندناش بزاف هاد les profils. ال profil حنايا كمنتخب وطني اللي عندنا هو ابراهيم دياز، وراه شفنا في الماتش اللي فات. هو اللي فك العقد. Voilà، فكها فهمتي، بمجهود اللي فردي، ماشي فردي 100%، ولكن ديك la touche كانت ديالو هو. Donc هذا هو mais مزيان، فهمتي. مزيان مزيان مزيان، surtout دابا هو واحد l'effectif ديالو كل مرة كيجيب effectif، فهمتي. شوف، عندك هاد المرة عندك استثناء كبير على ود ما عندوش عنده les blessés. ما عندوش les piliers. المهم واحد ثلاثة ولا اربعة اللاعبين. وغادي نسالو باخر سؤال على حكيمي، حيت هو راه تبلات مع PSG في خبارك. ولكن قال اش قال لهم واحد النقطة ضحكني، قال لهم ديك اللعب ما كيعياش، فهمتي، خرجت. تبارك الله خويا، تبارك الله، الدراري كلشي كتب تبارك الله على حكيمي، حيت انا حتى هو راه ضحك باش قالها ضحك. حيت انا بهذا ال plan اللي حسيت بها والله حتى الدراري قلت في نفسي تبارك الله. Donc شوف، غادي يكون، قال لهم غيكون capitaine غدا حيت هو leader، فهمتي. شوف الدراري، حكيمي حاله خاصه. شوف les gènes اخويا، داك الشيء تبارك الله مع فهمتي من عند الله، حيت الدري حيت كتشوف la blessure، شفت واحد التصوير، عرفتي، راه خطير هذيك الضربه. شوف، à part هادشي اخي عثمان، راه حكيمي تبارك الله تبارك الله راه ما كيتبليساش بزاف. تبارك الله. وعاد هو راك عارفو كيمشي في الالتحامات بزاف. وراه هذا العام راه لعب بزاف اخي عثمان. عقلتي في الماتش ديال اخر ماتش ديال المنتخب في الكوت ديفوار، راه كلشي الدراري شي في ال terrain كنا كنتفرجوا كلشي سخف، حكيمي راه هو الوحيد اللي كيبان لك طالع. تبارك الله. تبارك الله. Donc voilà الشباب، commentaire تبارك الله اشرف حكيمي. نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.